السلام خوتي وخواتاتي العزازات دياولي، موح عليكم لي لايك والبارطاج. خصكم كتجيكم لي زافير لي لايك والبارطاج باش نبهدلو هادو صحاب الاحسان اللي بغاو يبهدلو خوتنا المغاربه وولادنا وبناتنا ومواتنا والنهب اللي نهبو والضياع اللي ضيعوا هاد صحاب الجاليه مساكن على النيه ديالهم. خوتي هاد العام ديال كورونا داروا فيهم فرتونه ولا ما بغاوش يسكتوا، غادي نجبد لهم الوراقي باش كان كيجيبوا عرايساتهم. عندي الوراقي باش كان كيجيبوا عرايساتهم، الفلوس ويلي البنكه كانت خدامه غير معاهم. تقولي انت كان عندهم الفوسفات، اللي كان عندهم الفوسفات اللي راه مكلف بالفوسفات ما راش حاير غير مع الابناء كيفهم. سمعوا نقول لكم، غادي نقول لكم واحد الهضره زينه، خرجوا ووريو حنا عندنا الوراق وما كنهضرش من فراغ. واللي كتقول لك لا واه لا تقصروش، ها حنا وريناكم لا تقصروش ومازال خافي اعظم. فهمتي ولا؟ انا خرجت لكم اخت حفصه، ايوا غادي نخرج لكم عاوتاني وحدين اخرين ومازالين غادي يخرجوا وحدين اخرين. وديك الساعات ملي جات تصور البير، علاش كتنتفي في روحك؟ علاش؟ شنو هو السبب؟ بغينا نعرفوا غير شنو هو السبب اللي بقيتي تنتفي في روحك. علاه؟ واش جاب النتيف للعظام كترخي حتى كتشبعي وكتولي ديري التمثيليه؟ والاخر جالس كيصفق لك لا شوفوا راه عندها الاعصاب. علاش تعصب؟ السيد جا صور البير، هذيك راه بنت مول البير عندها الضروه، تجيب السيد يشوف. مالكم؟ عطاتني الورقه باللي السيده ها الاخر ديالنا، الاخر ديالنا بهدلو بينا بابا ما عندوش با، البنت يتيمه با ما عندوش با، مخلينا رزقنا كتقول لك وبوجهها احمر. وتابعوا معايا خوتي هذا الفيديو، وها حنا مع النصابه ولي لايك والبارطاج. الله يحفظكم ويحفظ لكم والديكم ومعزيكم، وتحياتي لصحاب الجاليه. حنا بغينا نفيقوا صحاب الجاليه اللي تعراو مخير، كاين نص فيهم اللي ما عندهمش الديور هنا وكيقلعوها من جوعهم وكيعاونوا المسكين. انا الاولى بكيت عليها نهار اللي شفتها بلا حبابها جالسه في الكاغط، الدموع هنا لهنا كيتلاقاو لي، فهمتي؟ وهي بحبابها وبعمامها وبخواتاتها وولاد خوتها، وهي الضربه اللي داروها هكاك ما رضاوش، اللي جالسين كيسعاو بها وهي بهلها وحبابها. شي ديك الارض اللي مجيت امومي ولا فين ديك الديور كلشي ديال عمامها خامجين حبابها، ما مخصوصاش باش يديروا لها حبابها العرس. تقول لك لا وهي حفيصه، كتقول لك لا نهار اللي كنت انايا مرميه. لا ما كنتيش مرميه، راه كي مع امك اللي مع امو مرمي، اللي مع امو مرمي. قولوا لنا حنا من شفتوا عمركم الخوتي المغاربه شفتوا شي نسيبه كتحك رجليها مرطو منا وهي منا ورجليها عليه؟ حنا عمرنا ما شفنا هاد التبهديله، عمرنا ما شفنا هاد التبهديله اللي داروا في الفيديوهات. هي كطيح عليه عمركم شفتوا شي نسيبه انت كطيح النسيب هكا ورجليها عند رجلو محكوكين نت عافسه عليه؟ راه تبهديل كيقولوا له. انا على بالي بلافير ديالكم كاع ما تحتاجوش تخموا، ولكن مني حنا كنهضروا على الاحسان العمومي، الاحسان العمومي اللي خرج من الجلد. اللهم من هذا منكر، اللهم من هذا منكر. كاملين اللي غايدير الاحسان العمومي كله غادي يجيبها طبق، كله غادي يجيبها طبق، كله غادي يجيبها حساب. وهادوك الجمعيات اللي ما دايرينش الرخصه حتى هما غادي يجيبوها طبق. بصح اللي داير الرخصه ديالو راه خدام على راسو كيعاون البلاد، باش تبقاو نتوما تعريو الناس وتضحكوا على الناس، وفي التالي تبقاو تقولوا لا تقصروش، تقبضوا الملايين وتبلوكيو الناس. هادشي راه عندي تبلوكيو تضحكوا على الناس. نتوما تبلوكي، نتوما البير غير نقيتوه ودرتو له غير الصوندا، والسيد مازال كيسال نخليه يخدم، مازال كيسال السيد اللي خدم الصوندا. قبضتوا عليها ملايير. واش نتوما بعقلكم ولا لاباس؟ الدار بنيتوها لها غير هي الناس واش صيفطوا، واش مدوا، واش عطاو على ديك الدار؟ خوها واش عطاوه؟ خوها حتى تبنات له الدار وزادوا الناس باش تصلح وباش دير، ما صلحتولوش، ما عطيتوش، عريتو. هو براسو عرف، هو براسو عرف. يا هو قبض رجليكم منه غير قبض رجليه غير هكاك؟ ما قبضش رجليه غير هكاك، ما قبضش رجليه غير هكاك. ومني جاي في الزروالي باش يصور خليه يصور، انتي ماكواك ما حرقك. السيده جايه معاه بالدبابيات، هي عندي تصويرتها خوتي، تصويرتها بالدبابيات مسكينه جايه باش هكا كي صورت قالت لي صوريني صوريني. كان حطيتها خوتي الاول حطيتها، كتقول لي صوريني اختي صوريني انايا باش يشوفني اي واحد، باش يشوفني اي واحد.
غادي نوريها لكم في التليفون الاخر، حيت التليفونات عندي بنت عمي قلت لك بحالكم عندي ما ندير لهم. ما تلعبوش على الناس وتضحكوا على الناس، تقولوا لا وهلنا وكيعاونوا الناس. شكون كيعاونوا؟ مخير كيعيط الله من هذا منكر، ما كيعاونوا حد، ما كيعاونوا حد، ما كيعطيو لحد. لو كنتو كتعاونوا ما غادي يخرجوا يفضحوكم. لو كنتو كتعاونوا ما يخرجوش يفضحوكم. انا نقول لكم الصراحه، هي اختها بالدبابيه، ها هي هذيك اللي كانت واقفه مع الزروالي قبيل، انا صورتها كاع في الصباح، شفتوها بالدبابيه مسكينه. هذيك اللي كانت واقفه معايا في الزروالي، ها هي تصاوير، ها هي كي كنت كنهضر معاها، ها السكرين تاع تصويرتي انا فيه راه، حيت قلت لها غادي نسكرينيك. ها هي واش سجلتها، ها هي شتيها كتهضر معايا. باش نكونوا واقعيين، بان ما يضحكش على راسو، ما تضحكوش على رواحكم، تضحكوا علينا حتى تردوا صحاب القنوات غاروا منكم. علاش هذاك الشوا اللي كنتو كديروه وديك رمضان وديك الحاله وحنا كنعرفوكم كي دايرين وسامعين عليكم كي دايرين، فهمتوا؟ علاش ما كنتوش كترحموا ديك الناس اللي حداكم، اللي ما فحالهمش، اللي ما عندهمش؟ نتوما قابلين السيده ما خليتو ما سعيتو بها، كاع صحاب الخارج بكاو، كاع صيفطوا اوروبا كامله ومن المطار من المغرب صيفطوا الناس اللي مرقعين في ديك الحاله، صيفطوا لهم. ويلي هاد الشوا حنا كاع البنت اللي بغات تعرس ويتيما كنحطوها حنا نسعاو بها. شمن مدينه شفتوها نتوما؟ واش من طبيعه شفتوها نتوما؟ في السبع درتو لنا التبهديل، خليتو عباد الله كامله. اختي واش نتوما كديروا في سبوعكم هكا؟ لا اختي، حنا في الليل كينقيو الدجاج وكيصوبوا وكيحنيو النفيسه، لا غد ليه العيالات بلاشين الدقه المراكشه لا كلها على حساب الاستطاعه ديالو. في الليل طلبها مع الرجال، غدا في الليل كلها ودارو، ماشي حتى الغدا كيبقى غير اللي بعيد ومن الحباب عاد، هادشي اللي كيبقى. نتوما درتو لنا مهرجان وفيها كورونا وفيها الروينه والمعاني على القنوات الاخرين، وانتم بحال اللطف. انا غادي نقول لكم، وديك النصابه اللي كانت الخياطه اللي كانت كتجيكم، انا جايه لكم، راه جاوني صوالحها وجاوني وراقيها اللي نصبه كانت الخياطه اللي كانت كتخيط لهم، كتقبض على صحاب الجاليه الفلوس. اخوتي وسامعوا هاد الخبر ديروها في بالكم، كتقبض على صحاب الجاليه الفلوس باش تخيط لهم، كتخيط وتدي وما كتخيطش عاد، كتمشي تشري غير السواقي من المدينه، كتقبض وتمشي تدي لدار مربوحه لدار محبوبه يلبسوا مع راساتهم، والناس هنا كيصيفطوا ب 400 اورو ب 300 اورو. والله يا بنتي انت لا نهارك جاي كحل ما فيه ضو وحريه، انت راه جاي نهارك مرت حميد، انت راه جاي نهارك الاحسان العمومي، كاع ما تخميش. وصلوني وريقات جالسه كتفلاي على الناس، وفي التالي خرجتي ويك وما كاين والو. هادشي رشد كيكذب عليك، ما كاينش غير رشيد، كاين من خفيه اعظم. هاني جاياكم بالواحد، والله ما تسالكوا معايا. انا قلت لكم نهار اللي بديت الهضره على الاحسان العمومي قلت لكم والله ما تسالكوا معايا، حيت انا شفت الناس كي مضرورين، والناس كيبكيو حداهم وكيوريوني الدار ديالهم، اللي تقول لك عندي 4 والراجل ميت، اللي تقول لك عندي 3، اللي تقول لك راجل ما عنديش وانا بجوج وليدات، اللي تقول لك كل وحده واش كتقول. وريني اختي، انا راني ما نهضرش معاك من فراغ، وريني وهاني معاك كلشي وراوني وانا كنتقطع. اللي قدينا عليه في سبيل الله، واللي ما قديناش عليه راه الغالب الله. واللي قال لك انا في اوروبا كامله صيفط لي شي ورقه باش صيفط انا للناس، يعطي الوراقي اليوتيوبرز كاملين وشوهوني. هادشي اللي كنعرف انا، بصح اللي عطيته من راس مالي وعلى قد حالي ميسني الله، ميسني ربي غير الخير. هادشي اللي كاين. والله يا ولاد محبوبه ويا تريك جنون البقر ويا النصابه ويا علاوه، والله ما تسلكوا معانا كاع اللي رزيتو الناس، ها حنا معاكم، ها حنا قرطاس معاكم. انا غير نقبض ونحط نفرق اليوتيوبرز الوراق والاوديويات قباض عطي لبوهم. علاش؟ حيت ما تستاهلوش، حيت نهار اللي خرجت كنهضر معاكم وكناديكم لا تقصروش، يفخيهم يركبوا روحوا قال لها روحوا. حنا تهمنا المشاهده، ما على بالناش باللي يهضر. ايوا انت تشوفي المشاهده يا الريفيه كي هكا قلتيها، ايوا غادي نوريك المشاهده وغادي تشوفي المشاهده اللي تابعه راجلك. دابا تجيك وقيتك اللي تبقاي توقفي في الباني ديري الزياره، حيت علاش ما بغيتيش تحشموا، ما بغيتوش تحشموا. وبالتالي جايبين لنا حنا الجمعيه مقردينها حداكم، نتوما تديو الفلوس والجمعيه تحضر الكراسه. عوضو سي جايب البوطو بجاكيطو كي كان كيفلح، كي كنشوفها في البيكو بجا قالك وعوضو ويلا نوضو تاكل التبن. ما تحشمش، ما تمرقش، ما عند شبابكم الوجه علاش تمرقوا. ما عند شبابكم الوجه علاش تمرقوا. والله غير ما حطيتكم بوجهكم، والله ما تسالكوا معانا بالحلوف. يا تريكت النصابه يا تريكت الشفاره. الاحسان العمومي ما بقى فيها لا احسان ولا يحزنون، بقى فيها غير الصح.
بين ما عندك وبين الكونطات اللي دخلوا، وحنا كنجمعوا الوراق تاع يوستر. ما كاين لا ديك لا ديك. يوستر نينو وفاكاش ريه، مهم بنك الشعبي غير اللي فاش ما جات راه واصله، كاع ما تخممش. وكان نادي الرجال الاحرار والنساء الاحرار اللي عندهم الغيره على بلادهم. حنا ما قلنا لكمش على صدقتوا نتوما درتو خير، بصح بغيناكم تعطيونا الوراق. ما يلعبوهاش عليكم بنتي في الشعب مشى في راسهم حصله. ديك الساعات لو كنتو كتهموهم صحاب الجاليه وبغاو يديروا لكم الخاطر، يخرجوا ينوروا الراي العام ويوريو فين ما كان شي بير مبني، بير مبني يديروا له القصدير ويديروا عليه ميكا ويديروا عليه الحجر وشي يوقفوا فوقه. هنا غنبنيو البير، والبير راه محفور فين ما كان. البير راه محفور، راه كاين اللي عطى 4، كاين اللي عطى 3، كاين اللي دار هو صدقه جاريه. المراه قلت لكم من الالمان عيطت ليه ولدها عاد مات، راني كنقولها لكم ونعاود نقولها لكم. صيفط له خوتي زباله فلوس باش يبني دار لشي مسكين. مسكينه كان ولدها مات مازال عزري مسكين 26 سنه ودارتها صدقه جاريه. والله خوتي لا بلوكاوها بالحلوف، بغات تعيط غير تسول عليهم، قالت لك كي دايرين هما هي صافي عطاتها صدقه جاريه. والله العظيم الا بلوكاوها كتبكي. ماشي حشومه عليكم. السيده ها هي في اسبانيا صيفطت مليون على البير. نقسم لكم برب الكعبه وهذا النهار الا كتهضر قبيله كتهضر غادي تخرج لي من التليفون. مليون قالت لي، وفي التالي قطعوا علينا التليفون. علاش ديروا هكا؟ اللي ما فكرش عجينه كيبلوكي الناس اللي كيصيفطوا له. كيبلوكي الناس اللي كيصيفطوا له. ماشي هكا ولاد عائله يديروا. ما نبهاتكم ديك امي ما تحشميش يا النصابه يا الشيبانيه. انت وديك النصاب ضحكتوا على ديك البنت ديك حنان، خليتوها شوف فم اللسان، قبطوا بقات جبد حط اللي قبضتها. ما بقاتش كاع كدير البنكه، كتعطيها لسيدهم عبد الاله باش يكمل فلوس الفيزا. صحاب لكم راه حنا راقدين. نو قالت لها الاخرى امبوسيبل. فهمتوا ولا؟ والله ما تسلكوه بالحلوف، والله لا لقيت تقبطوا. نهار اللي الناس لا تقصروش اللي في جهدهم يديروه. احنا غادي نديروا اللي في جهدنا. صحاب لكم درك حنا غادي نسكتوا، ما غاديش نسكتوا حتى غادي نشوفوا هذا الاحسان العمومي. ميريكان فيها الفقر، ميريكان ولادها ينعسوا برا. هنا وحق الله العظيم اخوتي ناسيوناليتي الصيف تلقاي كلشي مشرع برا. في البرد كاع مازال كيعطيوهم الفوايه، كاين اللي كيعطيوه الفوايه، كاين مسكين اللي ما عنده الوراق هادو كينعسوا غير من تحت لبهم تحت القنطرات مزرعين. كنشوفوا وكان ما نقدش نصور لكم ديك الحالات، تشوفوا تهبلوا نعسوا برا. هكا مسكين ملوي عليه الميكا وداير عليه شي حاجه وناعس، وهما يقلعوها من حمهم ويقلعوها من وليداتهم ويعطيوها لكم باش تزيدوا تعاونوا المساكين في البلاد. وانتم جالسين كديروا الاراضي وديروا الاملاك وديروا علاش توليو وتهضروا وخسروا لا تقصروش. ايوا حنا غادي نوريكم لا نقصروش. احنا غادي نوريكم النساء الاحرار والرجال الاحرار. وكان ناشد صحاب الجاليه، خوتي وخواتاتي، الله يجازيكم بخير والله يعطيكم العز والله يعطيكم النصر. اللي عنده شي ورقه يصيفطها، اللي شاف شي مولا يوتيوبرز عنده النيميرو ديالو محطوطه في تليفونه يصيفط له الورقه من مرتاح. ما عنديش المشكل. انا حنا باغيين نشهروا الحق، حنا باغيين نوروكم وباغيين نقبضوا لكم الكرامه ديالكم اللي نهبوا عليكم. ويزيد ولد عمهم الخانز تالف وجه القرده لحيت الشيطان يزيد يقول لك صحاب الجاليه عاهرات. اللي في الجاليه كلشي عاهرات، واللي عندها لا طاي تجي. حنا ولينا درك هاد الرجال اللي داين هاد النساء كلشي عاهرات، كلشي بغيتي تحرم له انت ولادو. غادي تشوفوا يا تريكس مخسوره ويا تريكس محبوبه كي غادي يصرا فمكم. غادي تشوفوا اش غادي يصرا فيكم باش تعرفوا باللي كاينين بنات الرجال واللي والدينهم الرجال وما كانش المشاريع المهرس، ما كانش الخوف. كنقول الله الوطن الملك، ما كانش شي حاجه اكثر فيها اعلى منها من غير الله سبحانه. الله الوطن الملك. وتحياتي لملكنا اللي عطانا الحريه وعطانا حريه التعبير باش نهضروا وننوروا الراي العام ويعرفوا خوتي وخواتاتي بلي كاينين النساء الاحرار في اوروبا وكاينين الرجال الاحرار في اوروبا. هضر على روحك على حقك، ما تظلمش، ما تديش البنادم ديالو، ما تظلمش خوك المسلم، ما تظلمش بنادم كاع اللي خلقوا الله في الدنيا كاع، ما تظلموش، ما تحقروش.
ما تنزلش عليه الباطل، وهضر على حقك، اهضر على حقك اللي دار قوله. وتحياتي لكم خوتي وخواتاتي، والله يعطيكم العز والنصر، وتحياتي لكم كاملين. وانا كنطلب من صحاب الجاليه يساعدونا حتى هما باش هاد المهزله نوقفوها، باش ما يبقاوش جرائم برانيه منا واش عندكم المغرب هكا في هاد الساعه وفي هاد الفقر كامل. وبالسلام عليكم خواتاتي، تحياتي للموات والخوت والخواتات والباوات والعزاز والشباب ديالنا اللي راهم كيموتوا في البحر على جال الخناز وكل شيء. كيقول لك علاش الناس باغيين يطلعوا الحق على ظهرهم، سمحوا لي، باغيين يطلعوا على ظهرهم في القنوات. بالسيف ملي يشوفك انت وليتي كتحط بالحولي كنتي كطيب البطاطا وبالسيف، كيلو د اللحم من السبت للسبت من السوق للسوق، تتولي انت باللحومات. وشي ما بغيتي شويه يحل القناه ولا حسيتي الناس حلوا القنوات اللي باش يحل القناه وجاهد وخدم على راسو حلوا القنوات. والمشكل الميريكان تعباهم، ماشي تعباهم، الله يخلف على الميريكان.